انا غادي نصوم هاد الليلة هادي حتى الغدا ان شاء الله، وباغي نفطر بالحوزي. الحوزي؟ النهار الاول قلت لك هذاك السلف اللي غادي يسلفك طريحه ما غادي يوصلنا غير شي فضيحة. دابا الفاس في الراس، صافي اللي فيا يكفيني ورحميني رحيمو. ايوا شو كدير هادي الحوزي؟ نتوما قولوا لي واش انا جيت نعلمكم ولا جيت نخاصمكم؟ صدقي باش نديرو داك ال disque. اش من disque؟ disque معلوم العام. اش من disque معلوم؟ تلمو. نعم سيدي، على وداك سوا. ما باقي تخرج هاد الكلمة على فمك، الا باقي هضرتي هكا غنقطع لك اللسان. واخا نعم واخا. حرك. خرجوا عليا هاد الكلام من هنا، حوهم حوايجهم، خرجوهم على برا، يلا يلا. اش كتسناو؟ سيدي وسط سيدي محمد بن يوسف. اسمع عمك هنا. خليني نطلع. خرجوا الماشية كلها وذبحوها وعطوا اللحم للقبيلة كلها باش يعرفوا ليش جلسوها. شد الجام وحارك تفات الفوت. اش كاين؟ والمصيبة ما في خبرك ما تعاود. الحوزي يا وليدي سلام. مالهم؟ كتسول مالو؟ حاضي غير حدا رجليك السلام، وارض القبيلة ما عندك بها غرض. بتول. خليها امي زينة، بلاد القبيلة بلادي وناسها ناسي، عمري نوهبوا على كل شبر منها. الوزعه تفرقات السلام. نخوة الرجال في الخلخال كالخليلة. عليكم السلام. ان شاء الله. هاد التخنطير ديالك مصرع لنا الرعاوين. وقد راسك راك شيخ قبيلة. سي القايد. واش كاين؟ فقير مبارك. فقير مبارك اش بغا؟ ما عرفتش. ما عرفتيش ليش واكنا ناس؟ ونسولك انت اللي زعما عيني ودني. خليه يتسنى شوية من بعد دخلو. واخا محمد. ايوا ها واحد من هذوك اللي تصرتي ها هو طوال رجليه. نسيت على فقير ديال الزاوية، راه القبيلة كلها كتصنت ليه. القبيلة كلها كتصنت ليه، بغينا نتصنت ليه انا؟ مزيان مزيان، نعم سنيت نعرفوا شنو تحت راسو. ها محروق دخل الفقير. مرحبا بالفقير. اش كزتي؟ الله يجازيك خيرك مغرق القبيلة، وحقي في الوزيعه راه وصلني. اش من وزيعه؟ وزيعه بهايم الحوزي، الحامل القرعة مازال طري. زيد بالصحة والراحة. جلس يا سي الفقير جلس. مع من غادي نجلس؟ مع الناس اللي ما كيخافوش الله. وقرصك الفقير. سبحان الله، شكون اللي كيخصو يوقر راسو؟ انا ولا انت اللي كتجري على هلك؟ علي الراضي والحوزي وغيرهم. تقي الله في ناسك. النصارى اللي انت متكي عليهم راهم حيط راشي، غدا يريبوه ولاد البلاد. دابا كتعايرني في داري. راعي راعي شي شوية السي الفقير راعي. نتوما كتراعيو؟ تقيوا الله في نفوسكم وفي ريوسكم. وانت ما تقيش فينا الله وتبدل ساعة اخرى. عندك الحق، الساعة غادي يبدلها الله عز وجل بكتاف رجال الاحرار، والحال لازم ما يتبدل. الله يهديك الله يهديك السي مبارك، الله يهديك. الله هدينا، حنا اللي معوجين. المهم انا ما عليا غير بالنصيحة. نصيحتك وصلات، يلا يهنك. خنطروا فيها مع راسكم الكفار بالله، لقيتوها سايبه بلا رباه، ديروا فيها ما بغيتو الخوانه. اسيد عبد الفتاح، انا سير بحالك، سير. سير بحالك. انت سير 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 بحالك. علاش حنا ساكتين؟ علاش خايفين؟ علاش كلشي مكمم؟ انا اش دخلني؟ انا سارح. Ça suffit. Halte. Halte. La charrette. اش كيدير؟ لا كاع ما تخلق، كيدير غير شي دوا. ويلي على مالنا فينا الجدام؟ مالنا فينا البق ولا البرغوث؟ واش انا بق ولا برغوث؟ حبت نعيش ونتاع ناس ما تفهمني ما ما تفهمني ما تعاتبنيش، ما تفهمني ما تفهمنيش، ما تفهمني ما تعاتبنيش، ما تفهمني ما تفهمنيش. انا معاك حبت نعيش ونتاع ناس ما تفهمني ما انا معاك حبت نعيش ونتاع ناس ما تفهمني ما واحد السيد جابو الله تيكري المحلات ديالو، انا غادي نمشي نشوف لا عنده شي بيت. شوف راه خصك تعطيني شي حاجة ديال التسبيق، لان انا مشيتو نتوما عنده غادي يغلي عليكم، انا غادي نتفاهم معاه. راه ما كايناش قطرة. كي قلت لك كل شهر غادي يوصلوك فلوسك، غير كون هاني السي قويدر. راني كاري ليكم فابور، عطيني التسبيق. تسبيق؟ الفلوس عطيتهم للحمال باش يعطيهم لك، قال لي يتفاهم معاك باش تنقص لنا في الثمن. ما شفت فلوس، جا عندي قال لي غادي نجيب لك شي ناس من الفاميلا ديالي تهلا فيهم. اسمع حميده، ولات عندنا الفاميله في المدينة وحنا ما فخبرناش. فين غادي؟ نمشي نقلب على الشفار نشدو يرد لنا فلوسنا. لا وليدي عايشك، راك بحال غادي تقلب على برا في وسط نادر ديال التبن. المدينة هادي والليل هذا وحنا برانيين. صافي يا وليدي، كبينا المال كشنا. الله يا ربي، من القايد الحمال يطلقك الصحيح يشدك المريض. القايد؟ كيفاش قصتكم نتوما؟ قصتنا كنا راس ولينا رجلين. كيفاش؟ ياك ما كتبهتوا عليا؟ لا واه سيدي، حاشا، انا غادي نعاود لك. ثق بيا راه ما كاين لا كذوب لا بهوت. يلا جمعوا خلعكم، خويو البلاد لماليها. ماليها؟ ماليها هما حنا. المخزن هو مولاها. خرجوا عليها الكلام من هنا، ذبحوهم بحوايجهم، خرجوهم على برا، ذبحوهم، خرجوا من هنا بحوايجهم، يلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سيروا سيروا جيبوا حويجاتكم وحلها مولانا. الله يكثر خيرك سيدي. شكون؟ طاهر. شكون؟ طاهر. شكون طاهر؟ شرجان طاهر. هاكا واحد القميجه جبتها لك، باقية جديدة لبستها مرة واحدة، نهار عطاوني بالمسيون. هاك. هاي تجي قدك. واخا كنت بعيد كنتو ديما في بالي. راجل تبارك الله. وهذا لامك راضية. فين هي راضية؟ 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 ما كايناش في الدار؟ مشات لعند خوالك؟ مشات عند الله. ماتت. شحال هذا باش مات؟ كون عمرك سولتي فينا كون عرفتي امتى ماتت. عمرك ما صيفتي تبرا. علاه البراوات اللي كنت نصيفط ما وصلوش؟ اللي وصلني لأنا ولا الناس ديال القبيلة هي حاجة وحده، وان الطاهر مات. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، ما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم. شاف على الحمو ضربها من مع راسها. الراجل مسكين لا يقلب. جيتي على سلامتي يا ود يا العيالات يا ود. مالك ما بقى حد قيل؟ عجبك الحمل وزيعه مخنتر؟ مالك؟ انا مايلة ليا داكشي اللي خلى فيا القيد، زيدي كمليه انتيا. وزيدوني عجبك الحمل وزيعه ولا ما عجبك، انا ماشي شغلي، انا شبعت. هو عندك تفرقع على كرشك. هذا فقير اخر ولا عندي هنا في الدار؟ خمدي، رحميني من لسانك الزحمة ديال الله يخ. السلام عليكم سي احمد، مساء الخير. مساء الخير سي فاكر. الله يرضي عليك اولي. ايوا اش كتحكي؟ الله يعطينا سلامة الوقت. ايوا هاد القعدة اش نقولوا فيها؟ كنتسنى الغنم تهمهم شوية ونديها تورد وندخلها. مزيان مزيان. سلم لي على السي حبيبي. قول لي مازال سارح عنده؟ مازال سارح ومخمس عنده. الله فيك مزيان؟ الحمد لله. تبقى على خير اولدي. وين؟ يا ربي امين. دير واحد عمك. واسلم، انت فين سرحتي ما سمعتينيش؟ كي داير عمك؟ على باس عليه، ما خصو خير. الحمد لله. خصنا نمشيو نشوفوه. ماك سكتي؟ او لا قيد. شكون؟ خوك. خويا؟ شاد قلة الحياة. الا كان خويا راه عمك، قول عمي ولا قيد. عمي ولا قيد. منين انت؟ منين مشيتي بشي عام؟ بارك مسعود. فرحه ولات فرحتين، نمشيو نشوفوه، منا نحيو سنة الرحيم، منا نباركو ليه. خليك بعيد حسن. تسطيتي ولا مالك؟ تسطيت. تسطيتي هي اللي داير خوك في الناس ديال البلاد. اش باغي تقول؟ راه هو اللي خصو يجي يعزيك. ما يمكنش، هو الكبير، هو البكر، انا اللي خاصني نمشي نشوفه ونبارك ليه ومن بعد هو غادي يعزيني. زيدون اش ندخلوا الخروج بالهضره؟ انت بلاش خازن شي حاجة في هذاك الراس ما باغيش تقولها ليا. ما خازن والو. واش غادي يكون دار هو في هذه القبيلة كاع؟ اش دار؟ خر ما دار هو الحوزين بلادو هجهم من القبيلة. اش كتقول؟ كنقول للناس القبيلة كلها عارفاه. خوك مي دار يديه مع يد النصارى كيجاهد ضد خوتو. ما يمكنش خويا شقيقي يدير يدو في يد الكفر بالله ضد هلو، ما يمكنش. علاش ما يمكنش؟ ياك الكرش كتولد الصباغ والدباغ. ايه ويني ما يمكنش، راه خويا. زيدوا الصابون. تخاطر معايا شكون اللي يربح فيهم؟ انا بلا ما نتخاطر معاك نعمس، معروف اللي غادي يربح. شكون اللي يربح فيهم؟ سيادتكم نعم سيدي. انت فالح، كاش دخلك في الهضرة. فالح نعم سيدي، في ايام الله وايامكم. ما تعبش ما تعبش. بركة، سير تصل. وليا. نعم سيدي. انت شكون جا خويا الطاهر؟ وإلا كان عقلي كينفعني غتكون هادي نعم سيدي شي سوقين. وما جاش يشوفني؟ نعم سيدي، الغيب حجته معاه. لا انت ولا هو ما عندكم حجه. دابا نعم سيدي نمشي نتسوق الخبر دابا. واش كتسنى؟ هو الاول. نعم سير وجيني عمرو. نعم سيدي. عندك جيني قوي. دابا نعم سيدي عمرو تعال. وريني عرض كتافك. وعلى سلام سي طاهر. اجي هادي اكثر من الساعة باش جيتي وانت جالس عليا على سلامتك على سلامتك، اش كاين؟ ولكن شي حاجة احسن من السلامة سي الشارجان ديالنا. كاين المعقول تا هو. وعلى السلامة ماشي معقول. كسر عليك الطريق. صيفطك خويا. فكرتيني الله يثبتنا على الشهادة. يسلم عليك سي طريحه. زيد كتجغيم. اخو كل قايد. تبارك الله. المال والجاه يا سي الطاهر. ايه سعدات كاين اللي عطيتي من اللي عطاك الخالق، اما الجاه كان يرجى الله والنبي. اخو كل قايد وانا الشيخ ديالو، وإلا احتاجيتي شي غرض انا موجود. سولتك وما جاوبتينيش. واش خويا اللي مصيفطك؟ لا كذوب على الله حرام. لا جيت بوحدي، جاوني رجليا. الا جابوك رجليك مرحبا بك. وحل ودنيك واسمع ما دي ليه السي الشيخ ديالو. قول ليه اش اللي سبق، المباركة ولا العزو؟ فهمت. هاك دوز الفهمه بهاد الجغيمه. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض. السلام عليكم. ميكروفون جديد خديته من علي اكسبريس، بغيت نشاركه معكم ونشاركه حتى مع الناس اللي بغاو ياخذوه وبغاو يشوفوا التجربة ديال هاد الميكرو قبل ما ياخذوه. اذا هاد الميكرو داير ضجه الصراحة في علي اكسبريس، واللي خديته هو هذا، كيجي بهذا الشكل. المهم بالنسبة للمغرب جا عن طريق سبيداف، يعني الشحن مجاني 100%. دا العلبة الصراحة داكشي زوين بزاف، ناضي، ما كاين حتى شي حاجة في الميكرو اللي خاسرة ولا في الكرتونه، جات كيف ما هي كيف ما كتشوفوا في الصورة. اذا الشحن 100%، شحن ناجح. بالنسبة للميكرو هو هذا الكرتون ديالو، غادي نفتحو نشوفو شنو كاين لداخل. كيف ما قلت لكم الكرتونه كيف ما هي مغلفينه بشكل صحيح كيف ما كتلاحظوا. كذلك دايرين ليه هاد les parties هادو من فوق الميكرو باش ما يخسر ما والو، مع الكتيب ديالو. عندنا معاه حتى ال support، ال support فاش كيلصق الميكرو بطبيعة الحال. عندنا ديك البونجا ديال الميكرو ديال الصوت، عازل الصوت، وهذه ديال ال support، وهذا هو الميكرو. الاسم ديالو ما عرفتش الاسم ديالو الصراحة كيفاش كيتنطق، المهم هاوميرن ولا بحال هكا، هذا هو الاسم ديالو. راه غادي تلقاوه في الكرتون وحتى في الاسم في الوصف ديال الفيديو. اذا هو هذا الميكرو، غادي نشارك معكم ان شاء الله التجربة ديالو. كيكون فيه deux ports، port USB و port ديال ال jack ديال ال audio، باش كتسمع واحد كتسمع به الصوت وواحد كتسجل به الصوت، اما في الهاتف ولا في الحاسوب. جربته حتى مع ال V8 ديال ال carte son V8، الا بغيتو التجربة ديالهم ان شاء الله غادي نسجلها لكم في فيديو. دوزو التجربة الصوتية بطبيعة الحال هي المهمة. دابا كنسجل بالميكرو ديال الهاتف فقط، وغادي نعاود نسجل لكم بالصوت ديال الميكرو. ودابا كنسجل بالميكرو، دابا برونشيت الميكرو مع الهاتف. غادي نوريكم الطريقة كيفاش تبرونشيو. كتبرونشيه فقط بال OTG حيت كيكون عنده port USB type C. Donc دابا غادي نقص من الميكرو، نوريكم. دابا غادي نزيد في الميكرو الزر الثاني غير ديال المايك الا بغيتي تزيد ولا تنقص كذلك في المايك، والزر الثالث ديال l'écho. Donc غادي نقص l'écho ديال تردد الصوت. دابا نقصتها ودابا كنزيد. اذا هذا هو التسجيل ديال الميكرو. الصراحة كاين فرق كبير ما بين الميكرو ديال الهاتف وهذا الميكرو بطبيعة الحال، وحتى التجربة مع BM 800 حيت هو اللي كنت خدام به قبل، هذا كيبان لي افضل بكثير من BM 800. وانتم راه عندكم التجربة، déjà درنا التجربة ديال BM 800، غادي تلاحظوا الفرق ان شاء الله. Donc من بعد ان شاء الله غادي نحاول ندير لكم التجربة ديالو مع la carte son V8 الا بغيتو. بطبيعة الحال ان شاء الله ندير لكم التجربة كيجي احسن من هذا الصوت مع ال carte son، حيت هو هذا فيه ال carte son intégrée، ما كيحتاجش شي carte son اخرى، ولكن الا زدتي شي carte son راه بطبيعة الحال غادي تزاد ال qualité ديال الصوت. Donc نتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم، خفيف ظريف. السلام عليكم.